هتسأل عن المنتخب العربي اللي مشرف الكرة العربية في كل المحافل العالمية والدولية، هتكون الإجابة بما لا يدع مجالا للشك وبدون أي منافسة منتخب المغرب. يعني أسود الأطلس مشرفين الكرة العربية بشكل ما حصلش قبل كده في التاريخ. يعني على مدار تاريخ الكرة العربية كلها ما حصلش إن في منتخب عربي قدر يوصل سيمي فاينال كأس عالم كبار، ووصل فاينال كأس عالم شباب، واولمبياد بالمنتخب الاولمبي. يعني عامل كل حاجه ممكن تتعمل في الكوره على اعلى مستوى كروي في العالم. انا بكلمك على كاس عالم كبار، بكلمك على كاس عالم شباب، بكلمك على اولمبياد. يعني مش بنتكلم على مستوى بطولات ضعيفه ولا بطولات متوسطه، احنا بنتكلم على اعلى وارقى مستوى للكوره على مستوى العالم كله. المنتخب المغربي قادر انه يناطح اقوى واهم واكبر واعرق المدارس الكرويه العالميه، بل ويتفوق عليها. فتحيه من القاهره الكبرى الى الرباط الى المملكه العربيه، المملكه المغربيه الشقيقه، اللي بجد المسؤولين فيها عن الكوره يستحقوا كل تحيه وتقدير على حاله الفخر اللي هم مصدرينها للكره العربيه كلها بالنتائج المبهره اللي عاملينها مع المنتخبات المغربيه. والحقيقه النموذج والكلام عن المغرب جميل وحلو وجميل ان انت تتكلم فيه وتتبسط باللي هم واصلين له وتتبسط وتتعلم ونشوف ايه اللي عندنا ونشوفه ونكمل عليه، لان النماذج كتيره جدا. لكن تعالى نركز مع المغرب ونجاح المغرب، رابع العالم للكبار. الانجازات دي كوكتيل ما بين ناس اشتغلت كويس جدا فيما يتعلق بالاكاديميات بتاعه التكوين بتاعه اكاديميه محمد السادس، اختيار مدربين كويسين جدا، وانا هبدا من عند المدربين عشان نتكلم عن هذا الرجل اللي هيظهر معانا دلوقتي، وهو النجم بالنسبه لي، نجم البطوله، هو محمد وهبي المدير الفني للمنتخب المغربي. هذا الرجل اللي له دور كبير جدا في اللي وصل له الكره المغربيه زي ما حضراتكم شايفين. الراجل ده مزدوج الجنسيه مغربي بلجيكي، اشتغل مع نادي اندرلخت البلجيكي سنوات وسنوات، حوالي مثلا 16 17 سنه في مراحل الفئات العمريه، يعني من اول الولاد اللي عندهم 9 سنين لغايه الولاد اللي عندهم 21 سنه اشتغل وتدرج واتدرب في الحته دي. طيب، ولا هو لعيب كوره سابق، ولا هو لاعب شورت، ولا هو كان نجم النجوم، ولا اي حاجه خالص. راجل درس واتعلم واتاسس لغايه ما بقى رخصه التدريب اليويفا برو. واسلام ما توجعش دماغنا برخص التدريب، هي مش رخص تدريب بس، هي رخص تدريب وثقافه وخبرات بتاخدها. عشان كده لما الراجل ده مشي من اندرلخت البلجيكي الدنيا اتقلبت بالمناسبه في اندرلخت، وكانوا زعلانين جدا على رحيل الراجل، وكانوا متمسكين بالتواجد بتاع محمد وهبي لانه عمل لهم شيء مختلف، عمل لهم شيء مختلف. وده الكلام اللي كانوا بيقولوه الناس في اندرلخت البلجيكي، فكره ان انا يكون عندي الراجل اللي قدر يعمل دمج هنا. اندرلخت البلجيكي واحد من اكبر المدارس في استخراج الناشئين في بلجيكا، فكره الدمج ما بين الثقافه والهويه. بيقول لك ان محمد وهبي ده اكتر شخص انت يقدر يدمج لك ما بين الرياضه والشباب. يعني النهارده فكره ان هو يقدر يجيب لعيبه من احياء بروكسل زي ما هم قالوا بيلعبوا او ليهم جذور افريقيه او شمال افريقيه، قال لك ما حدش يقدر يعملها غير محمد وهبي، اللي قدر يعمل دمج للثقافه بين الاثنين، فقدر يطلع ولاد اقوى واقوى، بيأسسهم، بيشتغل معاهم كويس جدا. واحد من ابرز انتاجات محمد وهبي اللي اشتغل هناك في الفئات العمريه، فهو متخصص في الفئه العمريه دي، هو الراجل جيريمي دوكو، بكل تأكيد نجم مانشستر سيتي، ويوري تيلمنز واحد من نجوم الدوري الإنجليزي وليستر سيتي ومنتخب بلجيكا. راجل جيريمي دوكو ده اللي احنا بنتفرج عليه كل اسبوع في البريمير ليج، طالع من تحت ايد محمد وهبي المدير الفني للمنتخب المغربي. الناس مسكت في الراجل وحاولوا يتمسكوا بيه، ولكن الراجل رحل بعد فتره كبيره وتولى مسؤوليه منتخب تحت 20 سنه للمغرب، وبدا يحقق معاهم النجاحات والانجازات اللي احنا بنتكلم عنها. طيب، هل هم المغرب جابت الراجل ده بالصدفه ولا ما جابتش الراجل ده بالصدفه؟ خليني اقول لك ان الجامعه الملكيه المغربيه واتحاد الكره المغربي كان ليه دور كبير جدا، لان عندهم حاجه اسمها التكنيكال دايركتور او المدير الفني للاتحاد او المدير التقني للاتحاد، اللي بيختار الاسماء بتاعه المدربين وبيبص عليها. وزي ما انت بتختار لعيب انت بتختار مدرب، والفضل هنا بيرجع لهذا الرجل كريس فان بويفالدي، وهو رجل مغربي بلجيكي بالمناسبه، وهو كان هذا الرجل التكنيكال دايركتور اللي كان موجود برضه في اندرلخت مع محمد وهبي. وبالمناسبه هو